السلام عليكم. أنت موظف في قسم الإنعاش بمستشفى. عشرات حالات الكورونا تدخل المستشفى وأنت المسؤول عن تركيب الأكسجين ومتابعة المرضى. اليوم مناوبتك، لكنك اخترت ألا تذهب. لماذا؟ مشغول بهمومك الشخصية، مش جاي على بالك، أو حتى نسيت أنك موظف. بدأ المرضى يختنقون ويموتون وأنت جالس في بيتك. جريمة هذه أم لا؟ لماذا جريمة؟ أنا لم أقتل أحدا، بل قتلت، لأنك تخليت عن مهمتك في إنقاذ الناس. تماما هكذا الأمر عندما نتخلى عن مهمتنا في إنقاذ الناس من الكفر. نحن المسلمين نحن موظفون بأجرة. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. مهمتنا محددة. كنتم خير أمة أخرجت للناس الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. مهمتنا أن نزيل العوائق في طريق الدعوة ونصنع أجواء نقية للبشرية، فلا تعاني البشرية من ظلم بعضها بعضا، ولا تنشأ الأجيال على أشكال من الانحراف الفطري والتضليل الإعلامي وشغل الناس بقوت يومها والاستعباد لحيتان الرأسمالية، بل نصنع أجواء نقية ونقيم العدل في الأرض حتى لا تكون فتنة، حتى لا يفتن الناس عن فطرتهم، ولا يفتنوا بالتضليل عن الحق وبتزيين الباطل، ولا يفتنوا بالإجبار على الباطل. نصنع هذه الأجواء ليختار الناس بعد ذلك عن بينة، ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة، ويتبين الرشد من الغي بعيدا عن تضليل المضللين. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي. ما علاقة هذا كله بالمثل الذي ذكرناه في البداية؟ الإيمان حياة والكفر موت، وقد ضرب الله المثل لمن آمن بعد كفر. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس. عندما تخلينا عن مهمتنا في إنقاذ البشرية خسرنا وخسر العالم كثيرا. تقدم العالم في الاختراعات وانحط إلى الدركات السفلى روحا وأخلاقا، ولا يزال ينحط بتسارع. تعالوا نرى نماذج لنحس بالمسؤولية. تعالوا نرى ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين. عنوان كتاب للعالم الهندي المسلم أبي الحسن الندوي رحمه الله تعالى. لما يكون 99% من ثروات الأرض التي خلقها الله للناس بيد أقل من 1% من الأغنياء، وثروة 26 شخصا تعادل ما يملكه نصف سكان الأرض، بينما يموت الآلاف يوميا جوعا ومرضا وفقرا وبردا وحرا وتشريدا، ويعاني نصف سكان الأرض ليحصلوا على قوت يومهم، ونحن المستأمنون على كتاب الله القائل: كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. تعلم حينها ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين. لما تقام حروب عمدا ليستفيد منها حيتان الرأسمالية وشركات الأسلحة والنفط والبنوك وشركات إعادة الإعمار، وتغرق الدول عمدا بالديون، وتفتعل فيها الصراعات الداخلية والمجازر بتنسيق بين الدول العظمى والبنك الدولي، لتبقى مستعبدة كما في كتاب ما الذي يريده العمسام بالفعل للأمريكي نعوم تشامسكي، وكما في كتاب The Shock Doctrine عقيدة الصدمة للكندية نعومي كلاين، والتي تبين بعشرات أو مئات الأمثلة استفادة الساسة الأمريكان وحيتان الرأسمالية من مآسي الشعوب. عندما ترى كيف يستفيد رؤساء الدول العظمى ووزراء الخارجية والدفاع وأعضاء الكونغرس وديك تشيني وكونداليزا رايس ورامسفيلد وغيرهم من الحروب التي يزجون شعوبهم فيها، بخلاف ما يقال من أنهم يعملون لصالح شعوبهم. تعلم ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين. لما يتم تعذيب وتحريق وسجن واغتصاب وإذلال المستضعفين من البشرية من المسلمين وغيرهم، وسرقة ممتلكاتهم وإفقارهم وتشريدهم تحت رعاية النظام الدولي وعلى أيدي أذنابه المسلطين على الشعوب. والآن ملايين عبر العالم يعانون أشد المعاناة في السجون والمعتقلات، ودول عظمى تجري دراسات على الأساليب الفعالة للتعذيب وتدمير نفسية المعتقلين، كما في كتاب عقيدة الصدمة أيضا. وبين أيدينا كتاب الله الذي جعل هدف الحرب حتى لا تكون فتنة، حتى لا يفتن الناس، والقائل: فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين، والذي جعل من مصارف زكاة أموالنا والمؤلفة قلوبهم، فندفع من أموالنا لنتألف قلوب الناس للدين الحق.
تعلم حينها ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين. لما تصل البشرية إلى حد غير مسبوق من التردي الأخلاقي فيقتل يوميا آلاف الأطفال بالإجهاض، ويحصل لفترة أن أجساد آلاف الأجنة التي تم إجهاضها تتم معاملتها كنفايات سريرية وتحرق لتوليد الطاقة وتدفئة بعض المستشفيات البريطانية. لما يوضع أولاد الزنا عند حاويات القمامة أو فيما يسمى بصناديق الأطفال لينشأوا ناقمين على من أنجبوهم مشوهين نفسيا، ويصبح المواليد غير الشرعيين أغلبية في بعض المجتمعات، تعرف ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين. لما تسن القوانين بتسارع لتدعم المنحرفين عن الفطرة، ويطالب الناس بألا يستخدموا كلمة أب وأم مراعاة للعوائل المؤلفة من ذكرين أو أنثيين، ويطلب بدلا من ذلك أن يقال والد رقم 1 ووالد رقم 2، بل وتسن دول قوانين لمنع علاج المثليين، وتجرم منظمة الصحة العالمية الحديث عن علاجهم، وتسن قوانين لإعطاء دروس للأطفال في المدارس عن ثقافة الشذوذ والتحول الجنسي، رغم اعتراض كثير من الآباء والأمهات حتى من غير المسلمين الذين يقولون اتركوا الأطفال أطفالا، let children be children. ويجرم الآباء الذين يمنعون أبنائهم من حضور حصص التثقيف الجنسي التي تشجع الأولاد والبنات أنه بإمكانكم أن تتحولوا للجنس الآخر بعمليات جراحية وهرمونات إن أردتم، ويسجن الآباء والأمهات إذا اعترضوا، ويهددون بأخذ أبنائهم منهم، وهذا كله في الدول المتقدمة مثل كندا وبريطانيا واسكتلندا. وبين أيدينا وحي محفوظ يرسم صراطا مستقيما ليمنع هذا الانحراف. تعلم حينئذ ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين. لما يزور العلم ويستخدم أداة موظفة للدعوات الإلحادية والانحراف الأخلاقي والأجندات الرأسمالية، وتنشر المجلات المرموقة أبحاثا علمية خلاصتها ضرورة سن تشريعات تتيح قتل الأولاد حديثي الولادة إذا كانوا يعانون من تشوهات أو أمراض شديدة، وأحيانا بهوى الوالدين أو الأم، وينتشر لذلك مصطلحات في هذه المجلات العلمية After Birth Abortion إجهاض ما بعد الولادة، ونيونيتال يوستانيجيا، لما يكون عامة الشباب والفتيات ضائعين تائهين يعانون الاضطرابات النفسية وفقدان الهدف، ويتفشى الانتحار ويفقد الأمل حتى يقدم البعض على حرق نفسه وهو في مقتبل الشباب. وحتى تقول منظمة الصحة العالمية أن 800 ألف إنسان يقدمون على الانتحار كل عام، وأن الانتحار ثالث سبب للوفاة في الشباب فئة 15 إلى 19 سنة، ويبلغ انتحار طلاب المدارس في اليابان ذروته عام 2020. وكما في هذا المعرض في مدينة فريزنو الأمريكية الذي وضعت فيه 1100 حقيبة تمثل عدد المنتحرين في الجامعات الأمريكية سنويا. وبين أيدينا نور من الله وكتاب مبين يحدد للناس هدفهم في الحياة، ويجعل لحياتهم معنى، ويربطهم بالآخرة، ويصبرهم على المصائب. تعلم حينئذ ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين. لما يتحول البشر إلى أرقام برصيد رقمي كما في الصين، كاميرات مراقبة في كل مكان، ورصيد لك ينقص بمقدار مخالفتك لتعليمات الدولة المستعبدة، بحيث تفرض قيود على حركة المخالف وسفره، بل وحتى على إنجابه، ويراد تعميم هذا النموذج لدول أخرى. تعرف ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين. لما تعاني المرأة من الاغتصاب والتحرش في كل مكان، وتعاني من الاستغلال الجنسي في الوظيفة، ومن التسليع objectification، وفرض كيف تلبس وتغري الزبائن ليستفيد أصحاب العمل كما فصلنا في حلقة تحرير المرأة الغربية، وتتعرض للضرب والإهانة كما في حلقة ضرب المرأة، وتصبح ألعوبة بأيدي المجرمين، بينما في أيدينا كتاب يجعلها مكرمة محفوظة مصونة يقوم الرجل عليها، الرجال قوامون على النساء. تعلم ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين. وأهم من هذا كله، لما يكون أكثر البشرية يعبدون البشر والحجر والبقر والفئران، ويعبدون أهواءهم، ويذلون ويموتون من أجل حيتان الرأسمالية وطواغيت الحكم، يعيش أحدهم 60 و70 و80 سنة لا يعمل لما خلق من أجله لحظة واحدة، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ويذهب الناس أو يدفعون للذهاب لتبجيل تماثيل كيم إل سونغ في كوريا الشمالية، ولتماثيل السفاح المجرم ماو تسي تونغ في الصين، وغيرها من الأصنام الحديثة. ونحن نعلم أن الله ابتعثنا لنخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، ومن ضيق الدنيا إلى سعة الدنيا والآخرة. تعلم حينئذ
ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين؟ وتعلم معنى قول الله تعالى: ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. قد تقول: طيب ما هو كل الذي ذكرته من مشاكل موجود عندنا كمسلمين، بننتحر زي ما بننتحروا، بنظلم ونستعبد كما يظلمون ويستعبدون. قد تقول: ولماذا تفترض أن الإسلام حصرا هو القادر على إنقاذ البشرية؟ قد تقول: لكنك تحمل المسلمين بهذا أكثر مما يحتملون يا رجل، بشرية مين ونحن بحاجة إلى من ينقذنا؟ قد تقول: لكن البشرية التي تتكلم عنها لن تسمع كلامي وأنا في هذا الوضع المتردي وأمتنا في وضعها هذا. لن أجيبك عن هذه الأسئلة اليوم، بل في الحلقة القادمة إن شاء الله تعالى، حتى لا أطيل عليكم. حلقة اليوم هي لتنقذنا ولتشعرنا بالمسؤولية والرحمة تجاه البشرية التي استؤمنا عليها. ونختم بوقفة مع هذه الخالة الأمريكية التي اهتدت للإسلام بعد عمر طويل ومشوار مرير من التخبط والحيرة. شرحت ما حصل معها بعد أن جلست جلسة واحدة مع ابنتها التي كانت اعتنقت الإسلام سرا، ثم جلست ابنتها هذه معها في ليلة تقرأ لها آيات مترجمة. قالت الخالة: I picked up the Quran and held it to my face and kissed it. I stated, why hasn't anyone told us about this? سؤال مؤلم يجب أن يبقى يرن في آذاننا. لماذا لم يخبرنا أحد بذلك؟ لماذا لم يخبرنا أحد بذلك؟ ربما أنت لا تشعر بأنك تملك كنزا عظيما، لكن من كان محروما منه طوال حياته يشعر. And then one night, Allah guided me to an ayat in a surah, and it mentioned, this day I have completed my favor upon you. I have perfected your religion, and I have chosen Islam as your religion. والسلام عليكم ورحمة الله.